شو قال؟ قال ترك القرنة من زمان ورجع على ضيعته، حتى ضيعته ما حدا بيعرف وينها. روق خال، الا ما تفرج. ها؟ هي يارا. رد علي لكن رد، يمكن صاير معها شيء. ايه زميرة؟ والله ما بعرف شو بدي اقول لك، يعني حوالين الشام. شو هالعزايم الحلوة هي؟ برجع بخبرك، ما بعرف شو بصير معي يعني. طيب ليكي، حضروا حالكم واستنوني برات الحارة، نص ساعة وبكون عندكم. يلا باي. معقول انت عم تقلي روح وقتها هي؟ خالو والله هي فرصة مناسبة تقعد انت ويارا لحالكم تحلوا القصة. لا لا خالو لا، هي قالت لك جيب بابا؟ شفت؟ خلص روح انت ودير بالك عليها.